احنا عصامية. اسمع InstaBeatLeaks.com. يا جبانة أنا مش هعتب عليك في طبعك الخيانة ومش جديد عليك إنك تخونيني وتخوني حبي ليكي. أنا لازم آخد حقي منك أربيكي يا سفلة يا جبانة أنا مش هعتب عليكي في طبعك الخيانة ومش جديد عليكي إنك تخونيني وتخوني حبي ليكي. أنا لازم آخد حقي منك أربيكي. سن جواز ولازم عروسة ليا مش فارقة كتير معايا تبقى نسا ولا ولية. المهم اتجوز واكون أسرة عائلية ويبقى عندي عيال احسسهم بالحنية. وصيت كل اصحابي ووصيت كل الجيران شوفولي اي عروسة علشان انا تعبان من عيشة العزوبية وخلاص بقيت زهقان. عايز واحدة معايا تحسسني بالامان. جاتلي واحدة جارتنا ومعاها بنت اختها قالت لي دي مؤدبة دي مفيش اختها. واي واحدة تانية دي تبقى ستها خدها على ضمانتي انا بشهد لها. يا دوب بعد الجواز يجي كده بكام اسبوع راجع على البيت فتحت الباب في خشوع. دخلت جوه الشقه وببص في الصاله لقيت منظر فظيع مش ممكن استحاله. لقيت واحد قاعد ومراتي بتبص فيه بتقول له انت وبس ايه اللي انا بحلم بيه. اما جوزي البقف على جنبي وخليه يلا نلحق ودينا ونلحق نتمتع بيه. انا بدخل في بيتي ومن مين من مراتي اما انت طلعت خاينه وهو طلع بناتي. فاكرني مش عرفته فاكرني على نياتي ده لازم تموت وقبلك هقتل مراتي. يا سفلة يا جبانة انا مش هعتب عليكي طبعك الخيانة ومش جديد عليكي انك تخونيني وتخوني حبي ليكي. انا لازم اخد حقي منك اربيكي. يا سفلة يا جبانة انا مش هعتب عليكي طبعك الخيانة ومش جديد عليكي انك تخونيني وتخوني حبي ليكي. انا لازم اخد حقي منك اربيكي. دخلت جوه بسرعة وقمت فاتح النملية جبت سلاحين ومسكتهم في ايديا قمت قاتل الخاين وقمت دبحها هي. ماتوا الكلاب وملهمش اي دية. وقفت في وسط الدم خلاص انزع الهم عبيت الدم اكياس وشربت كام كاس اديني ريحتهم بس راحة ابدية. ازاي اسيبها تعيش ودي بتفن هي. وتلموا الجيران بيتفرجوا على الجريمة عاملين بيتكلموا فاكرين روحهم في السيمة. نبات ما يصيرش كده عايشين وانا كده موري هاي كويسين خمر بيا مية وانا عايش كده معاهم عايشين في بلدنا ونقول شمساوية. خمر بيا يس خمر بيا مسلمين عايشين جون بوم ايه خمر بيا يس يا بطاطا يس خمر بيا مع الفنانو عقول ليش ميس جون بونيني معي بوتوتو خمورجية كومو. صفي دقيقتين قامت جاية الحكومة قلت لهم مراتي السفلة وما تقوليش دي مظلومة. خدوني على النيابة يعملوا لي تحقيقات بس انا زي الاسد كنت واقف في ثبات. لقيت نفسي مظلوم جوه قفص الاتهام رافض اي حاجة رافض حتى الكلام. وفي ميعاد الجلسة كان في ناس كتير حكيت كل حاجة للقاضي كان عنده ضمير. ده انا عايز البراءة وقال لي انت مظلوم. الخيانة في حق اساسي وده شيء معروف. خاينة يا جبانة انا مش هعتب عليكي في طبعك الخيانة ومش جديد عليكي انك تخونيني وتخوني حبي ليكي. انا لازم اخد حقي منك اربيكي. يا سفلة يا جبانة انا مش هعتب عليكي في طبعك الخيانة ومش جديد عليكي انك تخونيني وتخوني حبي ليكي. انا لازم اخد حقي